السلام عليكم اعزائي التلاميذ، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. نتمنى ما نكونش تاخرت عليكم في الرد على لي كومونتير. بعض التلاميذ طلبوا مني هاد لي زاكتيفيتي ديال الدرس لي نومبر غولاتيف نيجاتيف ديال المستوى 7 اعدادي. بالنسبه لاكتيفيتي 4 1 2 3 كنا ديجا درناهم في الفيديو السابق، الا رجعتوا للفيديوهات اللي قبل غادي تلقاوهم. لاكتيفيتي 4 comparer deux nombres relatifs. Comparer deux nombres relatifs. Voici la coupe d'un relief. عندنا واحد المنحنى هنايا، عندنا هنايا 0 200 400 600 800 ناقص 200 ناقص 400 ناقص 600 ناقص 800، يعني هنايا فوق الصفر وهنا تحت الصفر. عندنا هذا سطح البحر، هنا البروفوندور ديال الماء وهنا لالتيتود لي فوق البحر. بالنسبه للسؤال الاول، à l'aide d'un nombre relatif donne l'altitude ou la profondeur de chacun des points. هاد لي بوين هادو غنعطيو البروفوندور ديالهم ولا l'altitude ديالهم، يعني A B C D E F G H I J K L. عندنا A، نجيو لهنا الغوليف اللي عندنا هنايا A جات مع 200، يعني A عندها هي 200. المهم نكتب لكم هنايا تبان لكم A ندير لها هي 200. ب 400، دائما كديروا الاسقاط على المحور هنايا هي 400. سي عندنا من 200 ل 400 كاينه 200 درجه، و200 درجه فشحال عندنا فيها 1 2 3 ديال الديغراداسيون اللي كاينين هنايا، يعني كل وحده غتمشي لنا ب50، يعني 200 250 300 350 400، يعني السي جاتنا في 350. سي 350. بالنسبه للدي هي 600. كتقراو غير الارقام، يعني كديروا الاسقاط بالنقطه على هذا المحور وكتلقاو الارتفاع اللي كاين المناسب لهذه النقطه. او جاتنا في سطح البحر، يعني الزيرو، او عندها الصفر. اف يعني تحت الصفر هي موان 400. جي هنايا ناقص 250، جات هنا 250 ناقص 250. نشوف 300 باردون، جات 300 ماشي في 250، 300. الجي هي 300. اش هي 250 ناقص 250. ج اي مع اف هي موان 400. جي هي موان 600. ك هي موان 800. ال موان 800 حتى هي. كنعتذر لانني كتبت لكم هنايا هنا. اذا هادو هما النقط، هادو كل نقطه والمقابل ديالها في الارتفاع او لا في العمق. لي بروفوندور هما لي موان والالتيتود هما لي بوزيتيف. بالنسبه لكلاسيسيون نومبر لو بلو غران او بلو بوتي، يعني غنبداو من الكبير للصغير، من اعلى ارتفاع لاقل ارتفاع. اذا دائما لو بلو هما تيكونوا هما لي بوزيتيف، يعني غنبداو من لي نومبر، غنكلاسيو لي نومبر. اذا غنبداو د هي اعلى ارتفاع. انا سمحوا لي بزاف كتبت لكم اليوم هنايا كلاس، يعني غنبداو اعلى رقم هو 600، تابعوا 400، من بعد 350. المقارنه سهل، كتقارنوا من الكبير للصغير. بالنسبه للاعداد الموجبه ما فيهاش اشكال. بالنسبه للاعداد السالبه، دائما الاعداد السالبه الاقرب للصفر هي الكبيره. كل ما كان الرقم بعيد من الصفر تيكون صغير، كل ما كان قريب للصفر تيكون كبير. يعني هنا 200، يعني هاد لالتيتود هذا هو اللي غادي يحدد لكم دائما اعلى قمه. غنجيو
7 هادي من بعد هادي عاد ا ومن بعد غنجيو ل اللي هي 0. 7 في الارتفاع هي اش اللي فيها ناقص 250. من ناقص 250 اتبعها ناقص 300 اللي هي جي. نفس الشيء جي تبعها اف. عندنا اف و اي عندهم نفس الارتفاع نفس البروفوندور. اف و اي هي ناقص 400 هادو. من بعد تجيها جي اللي هي ناقص 600. من ناقص 600 جي كاينه تبعها كا و ال هي ناقص 800. ناقص 800 هي اصغر رقم وهي اعمق، يعني هي دائما هي الصغيره ناقص 800. اذا هذا هو الترتيب ديال هاد الارقام. كنتمنى يكون واضح وسمحوا لي بزاف. اذا هذا هو لاكتيفيتي 4. لاكتيفيتي 5 عندنا il y a quelques heures elle faisait -8 degrés Celsius et depuis la température a baissé de 5 degrés. بالنسبه قال لك كان عندنا درجه الحراره ناقص 8 درجه تحت الصفر وانخفضات، يعني ابسي زادت هبطات درجه الحراره 5 ديال الدرجات، هبطات درجه الحراره على ناقص 8. à l'aide du thermomètre ci-dessus trouver le résultat de -8 -5. عندنا هنايا هذا الترمومتر هذا كانت عندنا -8. -8 فين جات؟ هنا عندنا 0 -1 -2 -3 -4 -5 -7 -8 كانت هنا. هذه هي -8. la température a baissé de 5 degrés، يعني زادت هبطات 5 ديال الدرجات. يعني غنزيدو 1 2 3 4 5، يعني -8 -9 -10 -11 -12 -13. à l'aide de thermomètre dessus trouver le résultat de -8 -5، يعني -8 -5 هي -13. الريزلتا هي -13. -8 -5 هي -13، يعني نقصات لينا كانت نقصات 8 درجات تحت الصفر وزادت نقصات ب5 درجات وحدين اخرى، يعني زدنا هبطنا 5 درجات على ناقص 8 وصلنا لناقص 13. de la même manière trouver le résultat de soustraction suivant. عندنا soustraction يعني الفرق ديال 2 ناقص 3، يعني بحال كانت عندنا في الاول 2 ديال الدرجات، يعني 1 2 كانت هنا عندنا 2 ديال الدرجات نقصت لينا 3 درجات كانت هنا ونقصات، كانت هنا في 2 ونقصات لينا، يعني غنقصوا 1 2 هذه هي 3، يعني ولات لينا زا كانت 0، يعني ها هي 2 ديال الدرجات وزدنا نقصنا ب3، ماشي زدنا نقصنا، يعني غنرجعوا 1 2 3 هاد 3 درجات هنايا ولات لينا -1، يعني 2 ناقص 3 كتساوي لينا ناقص 1. 2 ناقص 3 كتعطينا ناقص 1. كانت عندنا 4 ديال الدرجات، ها هي 1 2 3، ها هي 4 ديال الدرجات هي هذه. نقصنات عاوتاني درجه الحراره نقصات ب 8.5 ناقص 8.5. كنرجعوا هكا وكنزادت غنزيدوا حنا دابا نقصات، يعني غنديروا 1 2 3 4 5 6 7 هذه هي 8 و8.5 هي هذه هي من هنا من 4 لهنا 8.5. دونك هاد 8.5 غنشوفها فين جات، ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 4.5 ناقص 4.5. اذا هاد 4 ناقص 8.5 كتساوي لينا ناقص 4.5، هذه كتساوي ناقص 4.5. calculer -8 plus -5. -8 plus -5 هي هذه اللي كنا حسبنا قبيله. -8 غنزيدوا عليها -5 هي -13. et comparer le résultat avec -8 -5 que constate-tu. عندنا ميم ريزولطا، يعني هذه وهذه ميم ريزولطا، بحال درنا -8 plus -5 بحال درنا -8 -5، يعني هذه غتعطينا -13 وهذه غتعطينا -13، يعني هادو عندهم ميم ريزولطا. Cette règle de calcul convient-elle pour les deux soustractions de la question B.
هاد لا كالكول هادي نفس الشيء غادي نحسبوها بالنسبه لا كيسيون بي. يعني 2 موان 3 بحال اللي غنديرو 2 موان 3 بحال غنديرو 2 بلس موان 3 بحال 2 بلس موان 3 اولا 2 موان 3 غتكون ميم شوز. و 4 موان 8.5 هي 4 بلس موان 8.5. يعني هنايا دو داديسيون ديال دو نومبر عندهم ديفيرونت سين، يعني ماشي ما عندهمش نفس الاشاره، واحد موجب واحد سالب كنجمعوهم. À l'aide d'une calculatrice, vérifier cette règle pour les deux soustractions suivantes. يعني غنحسبوا بالنسبه للكالكولاتريس هاد ناقص 7 ناقص 3 كتعني هذه كتساوي لنا ناقص 7 ناقص 3 كتساوي ناقص 7 زائد 3. الناقص مع الناقص كتعطينا زائد 3 اللي هي اللي كتساوي لنا ناقص 4. وهنا 10 ناقص 8.5 كتساوي 10 زائد 8.5. يعني هاد الناقص مع الناقص كتساوي لنا الزائد هي اللي تعطينا 18.5. Compléter la phrase pour soustraction un nombre relatif on ajoute son opposé. يعني ملي تيكون عندنا الفرق ديال واحد لي دو نومبر غولاتيف كنزيدو لوبوزي ديالهم اوبوزي. بحال عندنا هنايا موان 8.5 كنديرو بلس 8.5. يعني هاد موان 8.5 لوبوزي ديالها هو 8.5. هنا هاد موان 3 لوبوزي ديالها هو بلس 3. يعني كنزيدو لوبوزي ديالها وكنحسبو. Ce tableau, l'activité 6, ce tableau donne des informations sur des équipes qui ont participé à un tournoi de football indiqué par un nombre d'informations manquant sur chaque ligne. بالنسبه لهنايا عندنا احصائيات ديال واحد فرقه ديال كره القدم. لي زيكيب هنايا عندنا هنا لي بيت ماركي، يعني لي بيت الاهداف اللي سجلوا، لي بيت اونكيسي الاهداف اللي دخلوا عليهم اللي تسجلوا عليهم. وهنايا الفرق بين اللي سجلوا واللي تسجل عليهم. يعني الا كان اللي سجل اكثر من اللي تسجل عليه راه كيكون عندنا بوزيتيف، ولا كان اللي تسجل قل من اللي تسجل عليك راه كتسمى خاسر، داخلين عليك اهداف. هنا الواقع عندنا هنايا ماركات 7 ودخلوا عليها 5، اذا لا ديفيرونس هي بلس 2. هنايا المات ماركات 5 ودخلوا عليها 7، يعني لا ديفيرونس ديال ام موان او هي موان 2. عندنا الراك 10 لي ماركات ودخلوا عليها 2، يعني هي ماركات 10 دخلوا عليها 2، 10 ناقص 2 هي 8، يعني بلس. هنايا ماركاو بيت 1 ودخلوا عليهم 5 ديال البيوت، يعني 1 ناقص 5 هي ناقص 4. هاد الفرقه هذه الفار ماركه 8 وما عرفناش شحال دخل عليها، ولكن عندها لا ديفيرونس هو 1، يعني داك الاهداف اللي ماركاتهم اكثر من اللي تماركاو عليها. يعني هنا غادي يكون عندنا 7، يعني 8 ناقص 7 باش تعطينا 1. بالنسبه للفرقه هذه وربما الاتحاد القاسمه جو كخوا كا سي ام ماركات 8 ودخلوا عليها شحال ما عرفناش، ولكن لا ديفيرونس هي موان 1، يعني الاهداف اللي دخلت عليها اكثر من اللي ماركات، يعني دخلت عليها 9 ديال الاهداف. باش غنديروا 8 ناقص 9 تعطينا ناقص 1. يعني هذا هو الطابلو اللي كنعمروه. الارقام اولا هذا الدرس ديال لي نومبر غولاتيف نيجاتيف خصكم تركزوا معاه بزاف مع هاد الاشارات، وحاولوا تضبطوهم مزيان في هاد الاول باش ما تديش تدوخوا فيهم، وهم راهم بساطين الا عرفتوا تطبقوا القواعد. وكنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم وعلى الدعم ديالكم، واللي بغى شي حاجه خليها في الكومونتير. وكنتمنى ما نكونش كنتاخر في الرد على بعض التلاميذ اللي كيطلبوا مني بعض التمارين، كنتمنى ما نكونش كنتعطل عليهم. ظروف التصوير ظروف العمل بالنسبه للكونيكسيون حتى هي، يعني بزاف ديال العوامل كتدخل. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم، واللي اول مره كيشوف القناه ديالي يتابونا معايا الا عجبو المحتوى، خليو لي لايك، خليو كومونتير، وشكرا للتشجيعات ديالكم، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح. شكرا لكم.